مو كافي؟ الله يخليك، والله ما اتحمل اشوفك هيك. شبيدي يا ابني؟ اللي صار باختك مو قليل. ابوك عافني وخلاني بوحدي. كلنا يمك، ما نعوفك ولا راح نعوفك. انت بس قولي يا الله، يوم احنا نتقوى بيك والله. ماما الله يخليك، أنا ما صدقت شو وقت الله عوضني بيك، والله ما أتحمل أخسرك. أنت هم ظلمتي ويانا بنتي، شفتي مصايب وأنت عروسة بعدك. صدق تحكي ماما، يا مصايب هاي، أنا بس وجودي وياكم كافي. ما كافي، الله عليك كافي. اللي صار صار، والطفل هذا مهما صار ترى هو طفل. الله يرحمه. كلفت نفسك شيخ. ابني هذا واجب. منين عرفت؟ رحت لك هناك للمركز، المساعد مالتك قال لي وجهتك. رحت للمركز معناها عندك شيء. اي اكو شيء، بس مو وقتها هسه اقول لك اياها. ارتاح وبعدين تعال هناك للبيت احكي لك. بابا وينك بابا؟ انت قتلتي ابني، ومثل ما قتلتيه راح اقتلك. بابا بس انت شغله دقيقة وجهك. يما زينب بنتي، يما راح تموت، راح تموت، راح تموت. حبيبتي لا تموت، قتلتني على وش يما؟ كيفك؟ زينب ايش بيك؟ طلعوها. زينب حبيبتي هاي ايش بيك قلبي؟ طلعوا برا.